مرحبا. تفضلي. كي دايرة خالتي؟ تفضل المسخ، تفضل. هيا. تفضل المسخ. ايه. كي داير حبيبتي؟ راهم يضروني الصوالح. روح حبيبتي، رانا عنونهم مسخ، كي راك داير؟ كي دايرة؟ هيا. لا لا. المخلين. شيات كي راهم؟ والله رحمه. راكم غاية. الحمد لله يا رب. شوفي يا حيزيه جارتي. واه حبيبتي واه. انا ما نطولش عليك. واه. انا غادي نجيبها لك بالتالي كيما يقول لك. روحي. دقيقة نشرب كوبا ونهضر. هذه هي دارتها؟ لا لا لا، طيبتها كيف هي. شوفي، جيناكم بالحساب والنسب. واه حبيبتي. بغينا نخطبوا يد بنتكم لكرع ولدنا، يد ولدنا. يد بنتنا كرع ولدكم. يده في يديه. يديهم في زوج. واه. ان شاء الله ماشي كاع مشكل. هاي كيما يقول لك، راكي تعرفي الدار وراكي تعرفي ولدي كي داير. زعما situation amoureuse. بارك الله فيك. راني فيها. شوفي حبيبتي، وراك حنا ما نشرطوش بزاف. على هذيك تشرطي فيها؟ تبدا عندي غير عين وحده. واه. المهم السلعة غادي تجي، vérifie على روحك، بالك فيها كاش ضربه، بالك كاش بنت ولا بعاوده كاش، راكي عارفه شكاية ياك. وانا المهم السلعة عجبتكم تدوها، ما عجبتكمش تدوها، خاطر انا داك كاس تاع القهوة باش حطيتها غير هكا نقالها من راسك وكنت حبيبتي ونموت عليك. يا اللي كاين حبيبتي وكي مقمني. اما contre-attaque. ها استغل ولدي قاعد يدير لها استغل. Premièrement تنوض على 8 تاع الصباح، يا ما نوضش 8 تاع الصباح البرد قلع عليها. Deuxièmement ما تقعدش دور لي بالسراويل انايا وخلويات ومزايرين وفيزويات. دور بدعية خواتها كبار تقادرهم. Troisièmement وما غاديش نزيدك ولا لا نزيدوها؟ نزيدوها، كاين مازال كاين. Troisièmement الماعين كي تغسلهم ما نعاودش ن vérifier من موراها. نزيدوها جدك البيض صغير البيض. ايه تاع البيض. وزيدك التالية ماشي انا تقعد كانتنا غير بالبيض، غير فطور زوج بيض، عشاء زوج بيض، ماناش نخدمو عندها. الحاجة الخامسة ما غاديش نزيدك، انا باغي غير تكون تصلي وتعبد ربي. انا كي نشوفها كيما هكا راده تصليتها وتصلي داك هو الصح. الله اكبر. يا أدرى خالتي عجبتك؟ هذه هي نيشان. شتي ماطي معاك خير؟ قلت لك يا ترى يا ترى. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. دار حق وزاق الباطل، ان الباطل كان زهوقا. هاكي تشوفي السلعة راهي قدامك. الحمد لله يا ربي، كيما كنت باغيها هاد بنات فاميليا بنتي غادي نحط على راسي وعينيا، غادي كاع ما تنغبنيش معايا. واو. نزيدك ستانلي باري 25 مليون، هذا راه ليا. هذاك ما شتينيش كي نتوضا خالتي كي ندير طا كي نصلي ولا؟ صدمة كبيرة يا والقلب، يا كان déjà في حيرة قلبي، كان déjà في حيرة العمر ساكنة دون حيرة قلبي كاوية دون حيرة. ياه لكي حبيبتي وكي مقمنين. ما contre-attaque. ها صغير غادي ندير لها. قلعي قلعي. ياه. ليكري حبيبتي وكي مقمنين ما وطاطا استغل هادي ولدي. شوفي premièrement نوض على 8 تاع الصباح، قسما بالله الباب قاعد عليها. Deuxièmement الماعين كي تغسلهم ما ديريش موراها. Troisièmement سموك ما تقوليش بالله. ليك حبيبتي وكي مقمنين. اما contre-attaque. ها صغر ودي كان نديرها صغر. يا ليك حبيبتي وكي مقمنين. ما contre-attaque. صغري صغري صغري. اسمح لي بدعية وتكون هذيك سارح والعريضة.